لما تشعلي لا تابلت ماشي مشكل. وغنعاود نصيفط لك لا ديديكاس ديالك. اون توكا قلتي السميه هي هذيك، الله يخليكم بعضياتكم يا ربي امين. وصافي. انا غندخل دابا نتفرج في انستغرام. يلا مرحبا بك. مرحبا اختي. سلامة حبيبه باي. شكرا، ونهار كبير هذا والله. ربي يحفظك يا حبيبه، ربي يحفظك. ربي سلامة. يخليك. مرحبا. سلام. حمزه بقيتي فيا تنبقى فيا حمزه. اتوندي اتوندي نشوفو. نشوفوا لي ميساج. حمزه فينك؟ حمزه واش باقي كتفرج ولا لا؟ اوكي. جيهان 06. يلا جيهان اوكي. هذه بنت غنعيط الولد بلاتي عيطنا ولات ليا رجليا. شكون نعطي رقمي يجربني؟ والله حتى راني ثقه. هي كمولات الحايك. انا عاقله على لاباج ديال مولات الحايك. اوكي غندير هذا اصبر. بون شو سميتو جيهان؟ انا قريت لو ميساج ديالك ولكن عطيني سميتو حيت ما يمكنش نعيط له غير هكا. il s'appelle comment؟ شوفوا فاش صيفطوا لي لي ميساج صيفطوا لي حتى السميه ديالها ولا ديالو، حيت نعيط له انا ما عارفه سميتو. فين هو حمزه؟ بغيت حمزه. لازم كي المراه ديال شوفي لي هاد النمره. سميتو انس. فاتحه اوكي. نسالي مع جيهان. حمد مشى الحرام. قلت لي واش في المغرب؟ لا ماشي في المغرب. حافظ اوكي. يا ربي تستر. بون صراحه سي غار فين كتلقى بنت كتخون، ولكن حمزه غبل الاثار. تحيه لحمد. جيهان هذا ما كيجاوبش على البريفي واقيلا. ما نقدرش نطلع المرسي. سيدي انتي جاوبش. انا يدير الاحتياط وهكا. اوكي. وي الو. السلام عليكم السلام. حافظ عليكم. لاباس؟ الله يبارك فيك. انا سميتي شروق ودايره واحد لي ميسيون سور ويب دابا، وواحد السيده انت معاها elle m'a passé votre numéro de téléphone pour vous dédier une chanson. Et donc voilà, il suffit de me donner le prénom de la personne avec qui vous êtes actuellement. اوكي ان شاء الله. مرحبا. شو سميتها؟ ضروري نقول سميتها ياك؟ سميتها جيهان. بلاتي غير نتاكد. اي سميتها جيهان. مسكينه الله يخليكم بعضياتكم اخويا. تطوانيه ياك؟ لا جيهان هضرات معايا فاسيه. لا ماشي فاسيه. كنضحك معاك بغيتي نخلعك. هي كنضحك معاك ما عرفتهاش منين. اون طوكا سميتها جيهان وصافي. وين جيهان كنقول لها ربي يخليك لي. شنو تقول ليها مازال؟
واش نقول كاين شي حاجه نهديها ليها ولا شنو تقدر تهديها؟ مش اغنيه شي حاجه بحال يلا هديها اون يعني شونس. برنامج مباشر هذا. برنامج مباشر. قولي لا شونسون اللي تبغي تهدي لجيهان. بغيت نشوف الراجل المغربي شنو يقدر يهدي كاغنيه. ياك شنو نقول لك شي اغنيه اللي تكون زوينه ان شاء الله. كاين شي اختيار؟ لا انت اللي اختار اللي بغيتي. ياك أمم. واش نقول لك فات لي الاغنيه. انايا المهم كان ليها كاع شي اغنيه اللي نحبها هي بحال اغنيه بالنسبه لواحد الفيلم داك بيلا تشاو يعني لا كازا دو بابيل الاغنيه ديالو حيت بالمناسبه كنتفرجوا فيه انا وياها يعني متبعينو انا وياه كنهدي هذيك الاغنيه. ايوا صافي لاله جيهان هو كيهديك الاغنيه ديال بيلا تشاو ديال لا كاسا دي بابيل. شكرا اخويا حافظ والله يخليكم بعدياتكم. يلا الله يحفظك. بالسلامه. سميتو حفيظ. سميتو حفيظ قالت لي. اوكي مريم انا باغا نجرب واحد السيد نصيفط لك نيميرو. يلا مريم اونفا ما نيميرو. مريم صيفط لي السميه والنمره لي دو. انا بغيتي حمزه. انا سميتي هناء. سالو انا سميتي هناء هو سميتو عمر. اوكي نجربو هذا بعدا. سميتو عمر. عمر يا عمر. سي عمر ناس. الو وي عمر. الو وي الو نعم عمر نعم لاباس عليك؟ كي دايره الصحيحه؟ ما كنسمعكش مزيان. الحمد لله. الحمد لله. عمر انا سميتي شروق ودايره دابا واحد ليميسيون سور انترنيت وواحد السيده بغات تهديك واحد لا شونسون. واحد السيده اللي انت معاها دابا خاصك غير تقول لي سميتها باش نقدر نطلق لك لا شونسون اللي هداتك هاد السيده هادي. لا نقول سميتها. لا خاصك تقول سميه باش نقدر نطلق لك لا شونسون سينو جو بو با الفير. نقول سميتها علاش؟ كنتي بعدا اصلا ما غتعيطيش بالبريف. وان شنو نطلع لك نمرتي؟ ما يمكنش. هادشي اللي تنعرف بالنسبه للناس اللي كيهديو لا شونسون هادشي اللي تنعرف عليهم. انا ما نقدرش نطلع نمرتي حيت سي مون نيميرو بيرسونيل منين كنعيط. انت ما تقدريش تطلعي نمرتك وانا ما نقدرش نقول سميتها. وانا ما نقدرش نطلع نمرتي جوستومون باسكو سي مون نيميرو بيرسونيل. انت الا ما بغيتيش تقول سميتها سيكو عندك بزاف. لا انا ما تنقول سميتها حيت يعينونا. اي عينونا. اوكي ماشي مشكل. عطيني غير الحرف الاول من سميتها. لا هذاك الحرف الاول عليه طالع فيه. صافي عقت بك. شي منين ما بغيتيش تقول السميه سيكو عندك بزاف. عندي بزاف. متاكده انا نسني لك عليها عندك بزاف. ما يمكنش. حتى وحده ما معاها. انت ما مع حتى وحده دابا؟ ايوا قول هكاك من الاول. هذيك المره الاخرى ديالك ياك. انا ما حتى وحده مع حتى وحده زعما. كيفاش مع حتى وحده؟ شنو؟ كيفاش مع حتى وحده؟ مع حتى وحده يعني ما قلت اسمي يعني كون كنت مع شي وحده راه هي اللي غتغني لا شونسون. انا مع حتى وحده دابا يعني ما كايناش شي وحده اللي غتعطيني هاد لا شونسون. والله يسمح لي اش نقول لك. شوف عمر انا عارفه كاع اللي سميتهم عمر كيتفلاو وقلتها قبل ما نعيط لك ولكن انت من فاس ياك. ها
انت منين؟ لا كازا. من كازا. ايوا المهم ما صدقتيش اخويا عمر هادشي اللي غنقول لك، والله يهديك. بسلامه، بون سواري. اختي حنان قلب هناء بلوتو قلبي. كان مع حتى وحده كرههم كاملين. انا جايه دابا. عمر كيكونوا حراميين انا اللي عارفاهم. بدلت الاخر حيت عرقني حمد. بون ندخل لي ميساج نشوف مازال. عمر مشيتي كنت اختي هناء نساي هاد عمر باينه فيه حرايمي مقدر. ما نصحكش طاطني كان الا صدق فيه. فوالا لا ولات الحايك كديري بزاف سورتو مين كتعرفيه ولد الحرام من بعد كتختاري ولد الاصل فيه. انا زلتي عارفو شوفوا ولات الحايك اش كتقول لكم. سميتي انا هناء بليز ما تقوليش لي سميتي لا ما قلتهاش هناء. نشوفوا اتوندي ناري شحال. انا سفيان بغيتك تجربي لي هاد البنت عافاك سميتها نهيله. اوكي سفيان سبار ندير البريفي ندير 06. الدراري نتوما خطار الله يسمح ليكم. الوغ سميتها نهيله وهو سميتو سفيان. المهم ما تجاوبش اخويا سفيان. نحاولوا الو وي نهيله. شكون معايا؟ معاك شروق. انا سميتي شروق ودايرين واحد لي ميسيون دابا سور انترنيت سور ويب. وواحد السيد كيبغيك عطاني نيميرو التليفون ديالك باش يهدي لك اون شانسون. ما فهمتكش اختي. اوكي نعاود نشرح لك سي با غاف. انا سميتي شروق ودايرين واحد البرنامج دابا في لو ويب وواحد السيد تيبغيك ومعاك بغا يهدي لك اون شانسون. ماشي غلط نقول لك ديك الالعاب. شنو لا كنعرف حتى شي سيد انا سمحي لي. ما كتعرفي حتى شي واحد؟ قداش من باس كتبان لك
واخا تقولي لها اين باج انا نقول لك لا باج انستغرام ديال شروق شلواتي اوفيسيال. بلاتي حنا نجبدوها دابا. شروق اش؟ شروق شلواتي اوفيسيال. ها هي لقيتها. عرفتها. ياك نهيله معايا. ها هي. صافي حنا لقيناك. ياك معايا نهيله. نويله. نهيله واحد السيد هداك واحد لا شونسون شكون هاد السيد هذا؟ مي جوستومون انت خاصك تقولي لي غير السميه باش انا نجبد لك الاغنيه. صراحه ما عرفتش. فكري مزيان شي واحد انت معاه دابا وكتهضري معاه. وقيلا سفيان. من غير سفيان شكون كاين؟ عندك ثلاثه الاختيارات نهيله. لا حيت هذا سفيان هو واحد الامي قلت يمكن. سفيان غير امي. منير. ومن غير منيره اختي نهيله شكون كاين؟ شكون؟ لا سفيان شروق. سفيان هذيك كلمتك الاخرى. سفيان. ومنير لا منير ما بينه وبينه. وسفيان شنو بينك وبينه؟ واش امي؟ سفيان كنبغي. الله يسمح لك. اش كان؟ يا قلتي لي غير امي. وامي ولكن كنبغي. واخا شنو تبغي تقولي لسفيان؟ نبغي نقول ليه كنبغيك بزاف. حتى هو كيبغيك بزاف اختي نهيله. ميرسي بوكو. و الاخر لو لايف ندير لك الاغنيه اللي بغيتي، الاغنيه اللي عطاك سفيان. واخا شكرا شرف. بسلامه حبيبه. باي باي. خويا سفيان ما عرفتي ما نقول لك. شي با دو كومونتير ا دير. مي وي اوكي. شيماء واسماعيل. واخا اختي شيماء دابا بون هي شيماء بغات تجرب اسماعيل قالت لي واقيلا سفيان. شكون منير؟ نهيله راه قتلتيني بالضحك. نعيطوا لهاد اسماعيل كيكونوا شويه 06 اوكي بون سميتو اسماعيل صاحبي ولكن خويا. ماشي خويا ولكن كنعرفوه. الو. وي الو بونسوار. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله. اسماعيل؟ لا ماشي اسماعيل اختي، هذا خو هذا. كاين اسماعيل؟ لا كاين باكين توجور كارسون توجور. بغيتو عافاك. واخا مرحبا. سمحيلي واش غادي نخليك معايا ولا حسب نبقى عنده؟ لا ماشي مشكل انا نتسنى. يلا واخا خليك معايا. دير سيلونس. شوفوا سميتها شيماء. اوكي الو. وي الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. اسماعيل؟ هي شكون معايا؟ انا سميتي شروق ودايره واحد لي ميسيون في الويب وواحد السيده تتبغيك عطاتني نيميرو تليفون ديالك باش نهديك اون شونسون.
اي خاصني حاجه وحده انك تقولي سميتها وصافي. دابا انت نصوني الطريقي دابا كتقولي. انا معيطه بريفي حيت سي مون نيميرو بيرسونيل هذا، داكشي علاش. ايوا صافي هذا نيميرو بيرسونيل. دابا انا طلبت منك حاجه وحده. طلبت منك حاجه واحده. شنو هي؟ هي انت اللي تكوني. ما نعاودش نصوني. واخا انا يعني ما نعاودش نعيط لك سا سي سور، مي السيده بغات جوست تعرف واش تقول سميتها ولا لا. ايوا صافي تجي تقولها فاصون. يعني فيك الدغل، يعني عندك بزاف. وسير الله يعاونك. سير سلامة اختي. هذا سمحي لي شيماء، هذا عنده 20 قليلة 20 جرى عليا. اوكي سميتو ايوب، وما تقوليش لي سميتها منيا وهو سميتو ايوب. اوكي اوكي قلنا شو سميتو ايوب وهي سميتها منيا. الو الو. وي وي ايوب. خير صافا بخير الحمد لله. توا مرحبا بلا خطيك كي دايره الصحيحه؟ وهادشي مزيان اللهم لك الحمد. عاودتي عرفتيني بعدا باش عرفت نعاود؟ ما عرفتكش. واخا ضروري ماشي ضروري. ماشي ضروري ضروري هذا غير نسى. هذا باغي يجمع مازال ما عرفني حتى شكون انا. لا اوكي انا نقول لك شكون انا. انا سميتي شروق. مرحبا بلا شروق. ودايره واحد لي ميسيون دابا في الويب، وواحد السيده كتبغيك عطاتني نمرتك و بغات تهديك اون شانسون. بغيتك تقول لي غير سميتها باش نطلق لك لا شانسون. شنو نقول لك سميه بنت ديال البنت اللي انت معاها دابا اكطوالمون. اللي دابا انا معاها؟ انا غير هي اللي معايا دابا. ياك المرضي. هذيك لمتك الاخرى. هذيك لمتك الاخرى. انا صاحبتي هي امي. يعني ما عندكش كاع اوكين ريلاسيون مع حتى شي وحده؟ ما كتعرف حتى شي وحده؟ ما كتهضر مع حتى شي وحده والو؟ كنهضر مع وحده وداير ريلاسيون مع وحده، ولكن ما نقدرش نقول لك. ايوا قولي غير الحرف الاول اللي سميتها. لا ما يمكنش. ايوا شي سيكو فيك الدغل. لا ما فيهاش الدغل، ما فيها الدغل. وشنو؟ لا ما فيها الدغل. المهم عرفتي شنو هادير؟ اش دير؟ سير حدا الوالده ديالك، راه وقيت السحور جات، والله يخليك ليها والله يخليها ليك. وهادشي اللي هاخدا نقول لك السلام عليك. شكرا بزاف عليك كلام بزاف. هذا غير نساي يا اختي منيا، نساي كاينش مصيبه. ما تقوليش له اسمي عبد الله انا وجدان. اوكي بون هي وجدان وهو عبد الله ياك؟ هي Votre appel ne peut aboutir. طافيه. نعاود طاف عبد الله، طافي تليفون وجدان. اتصالات المغرب. عنده الزهر. فاتحة. اوكي هذا سميتو انس، هي سميتها فاتحة. اوكي اصبر. سميتو انس اوكي وهي فاتحة.
صاحبتي هي امي قديمه. الو. الو بونسوار. وي بونسوار. عافا كاين انس؟ الو. معايا شروق. نعم. معايا شروق. شنو قلتي؟ قلت لك واش معايا شروق. واش معاك شروق؟ صافي نسى خويا معاك شروق. شنو خوكا انت هذا صاحبتي؟ اه لا شروق معاك بلا تفوقي الا لك حاجه درات. ولا السيده عطاتني النمره قالت لي سميتو انس. ورا انا اللي قلت نسمع صوتك راكي عزيزه وغاليه. ياك اختي. ربي يخليك سي جونتي. والله عرفتي انا من المتابعين ديالك وراكي عزيزه وغاليه كنحماق يعني. ربي يحفظك. ميرسي بوكو حبيبه ديالي شكرا. ولاني قلبتيني. وكاع لي فيديوهاتك كيهبلوني خاصه واحد الفيديو يعني كل ما كنشوفك وكنفكر داك الفيديو فاش مثلا شديت البوليس وكدوزي الوقت ديالك داك الشيء. ياك عقلتي عليه. عقلت عليه. لا عرفتي قتلتيني بدك. ايوا صافي شكرا. ياك انتي فاتحه انتي ولات لو كونط. انا يوم رحت الكونت. ايوا صافي ميرسي بوكو فاتحه ودرتيها بيا. واش طومبراس تري فور. افيك بليزير حبيبه. يلا بسلام. مي ربي انا بغيت نقول لك شي حاجه. شنو بغيتي تقولي ليا؟ ماشي انا نقولها لك بالخاص باش الناس ما ياخذوهاش حيت تقدر تكون عاوتاني في مواقع التواصل. واخا ماشي مشكل كتبيها ليا في بريفي. حيت دابا يقدروا يشوفوها الناس اللي هما اصلا اللي فهموها غلط. ماشي مشكل واخا تتصيفطها ليا في بريفي. يلا حيت حنا خدامين دابا خاصنا نكملوا الخدمه ديالنا. يلا شوف دابا قبل اللي يشوفوها الناس. يلا اوكي صيفطها ليا في بريفي. اوكي بسلامه باي باي. خليتيناش نخدموها فاتحه حشوم عليك. اوكي تي شروق راه كيقول لي باغي يتزوجني الله يخليك سميتو محمد انا سميره. اوكي اصبر داك رقم. اتوندي شروق عافاك قبل ما الناس. انا سميتي خديجه وهو انس. واخا اختي خديجه اسبات اس دي اس 31 06 لا 07 87 سميتو انس وهي خديجه. شوفوا انس واش في دار مع خديجه ولا ماشي في دار مع خديجه. وي الو بونسوار. انس انا سميتي شروق داكوغ ودايره واحد ليميسيون في الويب. واحد السيده انت معاها عطاتني نيميرو التليفون ديالك باش تهديك اون شانسون. علاش كاين شي مسابقه ولا حاجه بحال هكاك. واش نعمل غتقول لي جوست السميه ديال السيده اللي انت معاها دابا اون ريلاسيون سيريوز وصافي. هادي الشكل عاد يعني علاش الشكل؟ انا مع حتى واحد يعني باقي في الباقي ونقول لكم ثاني سور هادي هي كلمتك الاخرى. هادي هي كلمتك الاخرى دابا انت مع حتى شي وحده. لا
لا باقي ما زوجش باقي خويا. لا واخا با فورسيمون زواج تكون غير معاها جونغ ما عرفتش بيناتكم شي حاجه مي با فورسيمون مزوجين. كاين واحد شو سميتها؟ خديجة. ايوا الحمد لله الحمد لله منين نطقتي. فوالا خديجه هي صيفطت لي النمره ديالك وداتك اون شونسون ودابا تصيفط لك لا شونسون ديالك في واتساب. المهم بغينا غير نجربوا واش تقول سميتها ولا لا. خليك تكمل نعاسك بسلامه خويا انس. ويلي كلهم رجعوا سيليباتير. هادي سميتها شروق بحال سميتي. يلا اوكي. وهو سميتو سيمو. شنو نقول انا شروق شروق ده aussi 74. هو سميتو سيمو هي سميتها حق الله. كلشي ولا سيليباتير كلشي قالك. الو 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 شروق شروق مطورين والله ما دار بيهم. جاوبت على البريفي بقات ساكته. نعاود نجربها. ديرها بشروق حماقيتي. رجع ليا التليفون. بون غنزيد اونكور دو مينوت. طفات النمره. ازيد اونكور جوج نمرات ونوض ندير التليفون يتشارجا. اختي انا سميتي نورا وهو سميتو محمد هادي. اوكي نشوفو ديال نورا ومحمد 0675. الوغ هي سميتها نورا هو سميتو محمد. هذا مبلوكي نيميرو بريفي واقيلا. تجاوبش هذا نورا ما تجاوبش. الله يخليك ضروري. انا سميتي فاطمه هو هشام. واخا اختي فاطمه هي الاولى. 06 38 الوغ هادو هي سميتها فاطمه هو هشام. هو هشام بلوكي بريفي زعما. اختي فاطمه هذا راه ما لا ثقه في عتيقه. كاع الدراري ديالك مصاحبين مع مواتهم. الله يسمح لكم.
فاطمه هذا راه ما هشام راه ما داير انا شايف اللي معاك لا هذا il accepte pas les appels masqués. alors رصيفت لك لي زانفو سميتها كوثر هو سعد نعيطو الكوثر نعيطو الكوثر ناري شعري اش حقتني ما جاوباتي شحال ديال الميساج الو الو كوثر وي صافا لاباس عليك الحمد لله ربي يخليك معاك انا سميتي شروق انا سميتي شروق مشرفين ودايره واحد المسابقه في انترنت واحد السيد معاك عطاني نيميرو التليفون ديالك باش نهدي خاصك غير تقولي لي شو سميتو الو خاصك غير تقولي لي شنو سميتو صافي انس انس سميتو سعد من غير انس شكون كاين كاين انس كاين غير انس لا حبيبه ديالي ماشي انس هذا اللي صيفط لي ماشي انس اختي ماشي هو سي واحد السميه واحده اخرى ما عرفتش واش تفكريها ولا لا ما عرفتش اختي شكون اوكي كوثر سي با غراف بلا ما نقول سميتو اون توكا ماشي نفس السميه شنو تبغي تقولي لانس من هذا المنبر تقدري تقولي لي شكون لا ما نقدرش نقول لك شكون حيت ماشي انس ماشي قولي لي علاش نقدري تقولي لانس من هذا المنبر هذا وصافي قلتي لي في برنامج ياك ولا لايف فيسبوك لايف انستغرام قولي لي شكون قولي لي شي رساله اون لتر دامور لانس وصافي خاصني نعرف بعدا شكون اللي كيعجب هادشي ما يكونش هو ما بغاش نقول ورا ماشي هو غير تعناي ما عرفتش اختي ايوا صافي ان توكا ميرسي بزاف كوثر دافوار بارتيسيبي و صافي سلمي لينا على انس بزاف صافي ميرسي سلام خويا سعد سمح لي ما عندك زهر تاها انس شوفوا عرفتي شنو غادي ديروا انا هبط ناكل شي حاجه و جو في ميتر مون تليفون شارجي حيت شرا لي ميساج بزاف جو بو با جيري تو سا بزاف سي فو المهم غنعيط لهاد النوامر هادو اللي كتبوا لي دابا ولكن ماشي دابا غنهبط ناكل ليا شي حاجه حيت في الفطور كنت عيانه شويه وفاش نطلع غنعاود ندير لكم لايف واحد اخر